دونك بعد ما عرفنا لو كوتي اوبوزي لادجاسون، عرفنا السينوس عرفنا الكوسينوس. دابا غنعرفو طونجونت مماس يعني كيقايسو طونجونت ديال لي زونغل ايغو. دونك دائما يتحدث عن زاوية حادة محصورة بين 0 و 90 درجة، ما كتوصلش 90 لأن ملي كتوصل 90 كتولي اونغل، دغوا كتولي زاوية قائمة. دونك طونجونت دو لونغل بي هو ماشي هو عنده دو ميثود باش غنديرو. هو لو كوتي اوبوزي على لادجاسون، هنا مكاينش لي بوتينوز هنا. دونك لو كوتي اوبوزي ديال بي اللي كتشوف فيه بي هو ا سي على لادجاسون، هادشي شرحناه في الفيديو السابق، على ا بي. سينوس طونجونت ديال لونغل هنا درنا لونغل بي، غنديرو لونغل سي ايكال لو كوتي اوبوزي ديال سي هو ا بي على لادجاسون اللي هو ا سي. هادي اون ميثود. كاينه ميثود اخرى هو ان طونجونت كيساوي السينوس على الكوسينوس. دونك هادي سي اون بروبريتي خاصيه، طونجونت دير واحد الزاويه كيساوي السينوس ديال هاديك الزاويه على الكوسينوس ديال نفس الزاويه. دونك طونجونت ا بي سي يساوي سينوس ديال ا بي سي على كوسينوس ا بي سي. سينوس ا بي سي دونك غنحسبو، غنلقاو في الاخر ا سي سور ا بي ايكال سينوس ديال ا بي سي ديال لونغل بي. اشنو قلنا؟ السينوس هو لوبوزي على ليبوتينوس، هو ا سي على بي سي. ا سي سور بي سي. عاد كندير هاد الفراكسيون هي هادي، كوسينوس ا بي سي ديال لونغل بي هو لادجاسون على ليبوتينوس، دونك ا بي سور بي سي ايكال. دونك ملي كنقولو بي سي ولا سي بي راه بحال لا ديستونس مشيتي من هنا لهنا ولا رجعتي، هادي لا ديستونس يعني صحيحه. ا بي ولا بي ا سي ولا سي كلهم بحال. دونك هنا غنديرو اشنو كنديرو؟ البرودوي ملي كيكون عندي لا ديفيزيون لو كوسيون ديال دو راسيونيل دو نومبر راسيونيل يعني خارج عددين. اش كنديرو؟ العدد الاول هذا هو اللي كيفرق ها العدد الاول ها العدد الثاني، كنضربو العدد الاول باش نحولو هذه للضرب في المقلوب ديال العدد الثاني، هذا كنديرو ليه لانفيرس. وكتساوي ا سي سور ا بي، العدد الاول ما كنقيسوش، فوا كندير لانفيرس ديال هذا هي بي سي الفوق و ا بي لتحت، فوا بي سي سور ا بي. دونك هنا باردون ا سي سور بي سي، حيت بانت ليا غنختزل بها كيبقى ليا ا سي سور ا بي. هنا اختزلت حيت عطاني نفس العدد وكاين عندي الضرب، يعني عندي الحق في الاختزال. دونك تساوي ا سي على ا بي هي هادي. دونك عطاتنا لا ميم شوز، يعني عندنا دو ميثود. وكاين بعض المرات كيعطيونا السينوس والكوسينوس وكنقلبو هنا على طونجونت. لان هنا فين غنحتاجو طونجونت، يعني الطريقه بلا ما ندير لها مثال كيما حسبنا الكوسينوس ولا السينوس، نفس الطريقه باش كنحسبوها، غير هي الاختلاف ديالها ان مثلا ناخذ مثال 5 4 3. الا خدينا مثلا طونجونت ديال لونغل بي، طونجونت ديال لونغل بي قلنا شناهي؟ هي لوبوزي ديال بي على لادجاسون 4 سيغ 3. الا حطو هنا 4 على 3 فايته واحد، يعني الطونجونت تقدر تاخد اي قيمه، يعني باش ما نقولوش لا راهي بحالها بحال الكوسينوس. الكوسينوس والسينوس ما كيفوتوش واحد، هادي ممكن تفوت واحد ماشي مشكل، يعني كاينه امكانيه باش انها تفوت واحد، باش الا خرجت لكم ما تخلطوش تقول الكوسينوس كبر من واحد يعني راه غلط. لا، طونجونت عندها الحاله ديالها بوحدها. انا كنضرب قبيله على الكوسينوس والسينوس. دونك هذه هي الخاصيه، هذه حتى هي غنزيدو على هادو. بغيت دابا ندير واحد الخاصيه اخرى، هو ان مثلا نشوفوا معايا شنو غادي ندير. غنحسب الكوسينوس ديال لونغل بي والسينوس ديالها بي ولا سي اللي بغينا، هما دو زونغل ايغل بجوجهم زاويتان حادتان. ولكن غنحسب اون جينيرال، ما غاديش كاع نعطي قيم. بحال عندي تريونغل ريكتونغل اون جينيرال، يعني كوس ديال لونغل بي ا بي سي
إيكال دونك l'adjacent على l'hypoténuse المحاذي على الوتر هي أ بي سور بي سي. دونك مباقيش غناخد هادو اعتبرو بحال هادو مكاينينش. سينوس اي سينوس ديال لونغل أ بي سي إيكال بغيت السينوس ديال هانيت سينوس ديال بي كيساوي أ سي على بي سي لوبوزي على ليبوتينوز المقابل على الوتر. دابا شنو بغيت ندير؟ غندير هادي أس 2 ونجمعها مع سينوس أس 2. وشوفوا معايا كوس سينوس أس 2 ديال أ بي سي بليس سينوس أو كاري ديال أ بي سي إيكال كوس اش كيساوي قلنا كوس إيكال أ بي سور بي سي. دونك أ بي سور بي سي ولكن أو كاري حيت عندي هنا أو كاري بليس نعوض هادي حتى هي ب أ سي سور بي سي أو كاري إيكال أ بي أو كاري سور بي سي أو كاري. في القوة إلا عندي الأس غنحيد الأقواس وكل واحد كنعطيه الأس ديالو غتولي عندي أ بي أو كاري على بي سي أو كاري. لا ميم شوز بالنسبة لهنايا أ سي أو كاري على بي سي أو كاري حيت مبقيتش درت القوس. القوس كيجمعهم في الأس كنحيد القوس كانوا كل واحد كنعطيه الأس ديالو باش ميبرزطنيش. ميمكنش نعطي لهذا الأس ونخلي هذا ولا حيت جامعهم قوس بحال فرغت عليهم. إيكال شوفوا معايا دابا ملي كيكون عندي الجمع بحال كيما كنحسبوا الأعداد خص يكون عندنا نفس المعقل لو ميم دينوميناتور. عندنا لو ميم دينوميناتور بي سي كاري بي سي كاري يعني ما عنديش مشكل غنخلي لو ميم دينوميناتور كنحتفظ به جو غارد لو دينوميناتور كومان وغنجمع هادو أ بي أو كاري بليس أ سي أو كاري. غنمديروش توس أو كاري حيت كل واحد أو كاري ميمكنش نجمعهم هادو حيت فيهم زائد. وشوفوا دابا هنا غنطبلوكاو فين غنرجعو للتيوغيم ديال بيتاغور. عندي لو تريونغل ريكتونغل أ بي أو كاري ياك هادي بليس أ سي أو كاري اش كيعطيني بي سي أو كاري كيعطيني ليبوتينوز أو كاري. دونك هادي هي بي سي أو كاري والتحت عندي بي سي أو كاري إيكال أ أن. دوختكم ياك مكايناش الدوخو. هادي تنبقى بيتاغور المربع ديال هادي زايد هذا كيعطيني هذا و بي سي أو كاري سيغ بي سي أو كاري بحال قسمتي 5 على 5 ولا البسط بحال المقام عدد قسمتي القاسم مع نفس المقسوم والمقسوم عليه بحال كيعطينا واحد 5 على 5 واحد 6 على 6 واحد بي سي أو كاري على بي سي أو كاري هي 1. إذا منين انطلقت من كوس أو كاري بليس سينوس أو كاري وعطاتني واحد. دونك هادي بروبريتي اخرى غنبقاو نخدمو بها ولكن بشروط. شنو هما هاد الشروط هادو؟ هو ان خص يكون لو ميم اونغل وهاد لونغل تكون ايغو يعني ما تفوتش 90 ويكون كوس كاري مع سينوس او كاري. يعني هادشي كنهضر اللي كنقول حيت كيوقعوا اخطاء في هادشي وغنديرو دابا مثال باش نعرفوا الاستعمالات ديال هاد البروبريتي هادي. دونك اكس قلنا ان اونغل ايغو اكس غنسميها ا بي سي ا سي بي انا غنسميها اكس ان اونغل ايغو زاويه حاده محصوره بين 0 و 90. دونك كوس او كاري دو اكس بليس سينوس او كاري دو اكس ايكال ا هادي بروبريتي. كوس او كاري ديال واحد لونغل مع سينوس او كاري ديال لو ميم اونغل كيساوي 1. فين غنحتاجها؟ يقدر مثلا في ليكزامان ولا في الدوفوار اش كيقول لك سوا كوس اكس ايكالا 1 sur 2 وكيقول لك تروفي ولا ديتيرميني سينوس اكس. ما عطيك لا تريونغل لا حتى حاجه عطيك الكوس تجبد السين راسي فين كيمشي مباشره لهادي حيت هادي هي اللي فيها الغولاسيون اونتر سينوس و كوسينوس. اش كندير؟ اون كنحط هادي كوس او كاري دو اكس بليس سينوس او كاري دو اكس ايكال 1. شنو غندير؟ لا تيسال. دونك كوس او كاري دو اكس غنبدلها ب 1 sur 2
او كاري كوس اكس حيت عطاوها ليك هما عطاوها ليا في لي دوني كتساوي 1 سور 2 بليس سينوس او كاري دو اكس ايكال 1 وكتولي عندي ايكواسيون بحال كيما كنقلب في بيتاغور كيعطوني دو كوتي ونقلب على الاخر دونك غنحسب هادي هي 1 سور 4 ولا غنديها لهنا غتعطيني 1 سور 4 1 سور 2 كاري هي 1 او كاري سور 2 كاري هي 4 بلس سينوس او كاري دو اكس ايكال 1 غندي هاد 1 سور 4 نخليها هنا غتولي موان 1 سور 4 دونك سينوس او كاري دو اكس ايكال 1 واحد القضيه ردوا ليها البال راه كاين اللي كيخلط كيجي لهنا كيدير 1 على 4 وكيدير لهذا ناقص هذا هو الواد هذا يساوي هو الواد اللي قطع الواد للضفه الاخرى كيتبدل ليه لوسين اللي ما قطعش الواد ما كيتبدلش ليه لوسين بقات بلاصتها سينوس او كاري هذا هو اللي قطع الواد ولات موازنه كانت بليس ولات موازنه غنحسب دابا دونك سينوس او كاري دونك غنكمل هنايا ايكال غنديرو توحيد المقام 1 هي 4 سور 4 4 سور 4 موان 1 سور 4 4 سور 4 موان 1 سور 4 هي 3 سور 4 كدير توحيد المقام ميمكنش تحسب الا ما درتيش لو دينوميناتور كومان دابا لقينا السينوس او كاري بغينا السينوس اكس بغينا السينوس اكس غنديرو الغاسين دونك غاسين دو سينوس دو اكس ايكال غاسين دو 3 سور 4 هنا والاستثناء مشى مع الجذر وحيت قلنا السينوس موجب بوزيتيف يعني محصور بين 0 و 1 دونك غندير سينوس اكس ودرت لها هادي الغاسين يعني ردوا البال لهاد الامور هادو باش نحيدو الاستثناء خصني الجذر دونك هادي غيبقى ليها الجذر حيت ما كانش عندنا الاستثناء وغاسين دو 3 غنفرق ليهم عاوتاني كل واحد نعطيه الجذر ديالو غتبقى ليا غاسين دو 3 سور غاسين دو 4 هي 2 دونك نتمنى ان الفيديو يفيدكم ونتمنى ان يكون الوقت الكافي ان شاء الله باش نديرو دي زيكزارسيس ونصحوا امتحانات محليه ان شاء الله.